مسيطرين علينا السلام وهم عايشين. طار من سمانا الحمام هم اللي قاتلين. مدولنا طف اللجام والتاني مسكين. الغدر لو يوم ينام مسنون سكاكينه علشان فينا من لئام بيبيعوا ودينه. وشاعر صلوات عافية وحبيبنا والشاعر الكبير عبد المطلب عمران. عايزين القصيدة بتاع العروسة اللي غربت ولا أنا مش فاكرها بس أقول أختمتك فيها. السلام عليكم. افتتح من التراث الجنوب. لا تسلك الطرق وحدك، لا تسلك الطرق وحدك، بحر المحبة غوارك، وامشي مع اللي يودك واترك هوى اللي يفارق. أمي يا يما مالك بيت والحي يشوف الحي، من يوم ما راح الضيم السكة تاهت بيت. نورك في ولداني، نورك في ولداني، أهواه وإهواني، أهو كل شيء فاني، لكن ملكي زي في صحوي ومنامي، ألقاكي قدامي، طيفك في أحلامي، فاكر حنانك لي. يا ما على حجرك نومي صحيت فجرك، وبربي ما مشرك وهب الزروع المي. خيمة دفا كنت، طيبة وفا انت، بعزيمة ما ملتي للجدب كنت الري. عمرك ما أنيتي بالعمر ضحيتي، وتعبتي ما شكيتي والليل سهرتي علي. المولى يرعاكي في الجنة مثواكي، الضاحك الباكي بعدك أنا لا شيء، الضاحك الباكي بعدك أنا لا شيء. بالأعمال المصرية بنكتب برضو يعني. أمي جت لي في المنام، هدهديني نيميني، اوعي تنسي في يوم تجيني في المنام. افرشيلي سرير محبة وبالحنان ابنك وشيلي بدون كلام. سمعيني بصوت ملايكي، سمعيني بصوت ملايكي، وطبطبي برمش عينيكي وانسجيلي ريش نعام. يا ما قلتي ويا ما شلتي ويا ما كنتي رمز حب وأحلى قلب على الدوام. بعدك انتي مين يغني، مين يهني، مين يهدهدني وانام؟ مين يا غالية يخاف عليا؟ كنت دايما تستريني بريش محبة وبالوئام. كنت دمعي، كنت فرحي، كنت نوحي، وبرضو كنت انت سر الابتسام. امي انت في قلبي عشتي وروحي انت، وبعدك انت نقول على الدنيا السلام، بعدك انت نقول على الدنيا السلام. اخر حاجة لو عايز اسمعها بقى، انا مش حافظها هو، انا كتبتها اللي حافظها. اللي هفتكر الصريحة بتاعت عبد الحليم الخطاب اللي هو الراجل لسه جاي على الجرح. عبد الحليم خطاب طلق في كتب كتاب، رحنا له ما لقينا في القاعة إلا سراب. دي فضيحة بجلاجل، هبعتنا بقى عاجل عالنت حنشرها، أصله جواز آجل. وين العريس يا ولاد؟ دورنا ما لقينا، بصينا على الحيط، دورنا في المير، ما لقينا غير زيطة. بعد الميعاد جانا والبطن وجعانا، ممسوك ومتكلبش وعيونه وربانا. ليه هالقلوب جافية يا اخوانا بلا أفية؟ هو العريس هربان والله الجواز عافية، هو العريس هربان.
عافية.